راه كيلعب. انت نهار اللي تخاصم مع ولد عمك كتقاطع حتى عمك ومرت عمك وولاد عمك كاملين تقاطعهم، تخاصمت غير مع ولد عمك واحد تضرب عليهم كاملين. سعيد، اسمع مليح، اسمع مليح باش ما نعرف. تجيش امو عندكم للدار، امو ما تجيش عندكم للدار تاكل عندكم في الدار، لا. راك تسالني ما تجيش عندكم وجاوب للدار. وحدك، راك تسالني وجاوب وحدك، خليني جاوب. نهضر معاك. يلا جاوب جاوب. سعيد سعيد، اسمع مليح. دابا انت مع ولد عمك. انا قبل ما يخرج مصطفى بونيف ويطرح هذا الطرح ويدلي هذا الادلال، انا دوكا اكثر من عام عندي ستة مغاربة ركبتهم في الطويوطا تاع les gendarmes، حوستهم لبلادهم، كي نعرفهم بلي ما عندهمش كواغطهم نروح déclarer بيهم. عجبتك؟ لا مزيان، انت مواطن صالح. انا انت سته. كتعاون، انت أنا ستة، كتعاون ونزيد السلطات. لك أكثر. انت نزيد كتخدم لك مع أكثر. السلطات، كتخدم مع السلطات، ولكن بونيف شنو كيقول؟ كيقول بان السلطات تتغاضى، مخليه الناس تمشي تحرق في الجزائر. شوف، بونيف هدر انت وانت انت فسرت راجل، انت مع النظام ومع الدولة ومع الجيش، برافو عليك، انت ما نخافش عليك. ولكن بونيف كيقول بان النظام يتواطأ ومخلي الناس تمشي تحرق في القبائل وفي جيجل وفي 16 ولايه، 140 حريق، 140 حريق. ماشي 140، 102، على راك تزيد، عندكم مشكل في الارقام. وزير انتوما. الداخليه، لا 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 لا، وزير الداخلية نتاعكم كان 140. 140. إلا ما موسم راكش كامل، موسم كامل، من العام من اللي بدا العام حتى دوكا 140 حريق. وحريق داروه المغاربة، حريق الموسم ولا ما شغلي انا. 140. 140 حريق، 140 حريق. 140 ملي بدات la saison، ملي بدا 2023، 140. واه واه، راه ملي بدات la saison المغاربة كيحرقوا في الغابه. ملي بدات la saison المغاربة كيحرقوا. في الصيف يا ودي، انا نهضر معاك، اسمع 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 باش تدي المعلومه. في الصيف كاين 102 بؤرة احتراق، ياك؟ 140 حريق من اللي بدا العام، من اللي بدا الموسم. المشكل سعيد، ولا غير نقول لك حاجه، حنايا الجزائريين نهضروا ونفسروا كيما نحبوا وانتم فهموا كيما تحبوا، والله الله يسهل. انا ماشي مسؤول على هضره مصطفى بونيف، ومصطفى بونيف مسؤول على هضرته، وماشي مسؤول على الفهم تاعك. تا افهم كيما حبيت، كيما تعرف صرف، قالها بلال، كيما تعرف صرف. هذه هي. ايوا صافي خي عزوز، واخا. نهضروا. صافي، انت شوف، انت ما عنديش معاك مشكل، انت نيشان، انت بعدا كتساعد النظام نتاعك، كتشكم على المغاربة. انا direct اللي راهم سعيد. بالأوراق. برافو، صافي، انت ما عنديش معاك مشكل اخي عزوز، الله يعاونك طلع. وكاين، اسمع اسمع، النظام وكاين نتاعكم. واحد عنده كواغط. وكاين واحد عنده كواغط راه عايش normal ويتقهوى معايا. تحب حشيه ولا غدوه ان شاء الله الا تلاقيتو ندير لك معاه live. صافي، لا لا، انت شوف عزوز، انا ما عنديش معاك مشكل، انت برافو عليك، انت واضح، انت واضح. سعيد، انا نقول لك حاجة. أنا كنت سعيد سعيد، اسمع اسمع اسمع. انا جاي correct، انا واحد ما عنديش كواغط، ما عنديش confiance، عرفوش مين جاي. صافي، من الاخر. ما عنديش confiance فيه، لا غالب. كاينه دوكا راهي العمالة، خاطرش راهي العمالة اخويا، خاطرش سعيد انا والله غير حبيت نسقسيك واحد الحاجة اخويا، وان شاء الله يا رب. عاود تسقسيني برك، عاود حتى تسقسيني برك عاود. يا ربي برك ان شاء الله والله غير تجاوبني. هذا ما كان كاين واحد le point برك صغير صغير، غير point صغير. شكون؟ سعيد. اسمعني مليح خويا. انا كنت نشوف باللي في المغرب الشعب كان يخرج في مسيرات ضد التطبيع، يناهض التطبيع، يكره التصهين، يكره شوف كل ما هو اسرائيلي يكرهه الشعب المغربي. كنت نحترم هذا الراي فيهم. لما تم تطبيع الشعب المغربي ولا يدافع على اسرائيل وعلى الكيان الصهيوني اكثر من الاسرائيليين والكيان الصهيوني بحد ذاته. انا ولا غير حبيت نفهم كيف تبت التعبئه وتغيير راي هذا الشعب، الشعب المسلم اللي ولا يدافع على اسرائيل اكثر من دولة اسلامية. علاه الشعب هذا اللي كان في 2014 و 2015 ضد اسرائيل اليوم ولا هو مع اسرائيل؟ انا هذه التعبئه وين صرات؟ انا نقول لك اولا لا للغة التعميم، والتعميم لغة الجهلاء. انا غنتكلم معك يعني بهدوء وبنيشان. معليش، انا نتكلم لك على التيك توكيين. بلاتي، انا نقول لك، انا جايك، انا نتكلم على التيك توكيين مزيان. اذا كنقولوا بان التيك توكيين في غالبية الناس اللي كتفرج لهم انت يدافعون على العلاقات المغربية الاسرائيلية ويعتبرون بانها علاقات عادية. هذه جاتك انت غريبة، مزيان. واش هذا هو السؤال؟ مازال ما جاوبتني على ما تسميت. لا، انت تكلمتي على المسيرات، واش كنديروا مسيرات في التيك توك؟ لا لا، ما جاوبتنيش سعيد. سعيد، انا قلت انا جاي، كان مازال انا مازال كنركز معاك على النقطة باش نعرفوا شنو نجاوب، باش نفهم بعدا الموضوع نتاعك، لان مازال ما تفاهمناش. واش كنتكلموا على المسيرات اللي في الشارع ولا المسيرات نتاع تيك توك؟ لا لا، على الراي العام كامل المغربي. الرأي العام المغربي متعدد الأطراف ومتعدد التصورات ومتعدد المواقف. الرأي العام المغربي فيه من لم يعجبه الأمر، فيه من ناهض، فيه من خرج محتجا في مسيرات، وفيه من أيد أدرى بشؤونها، وبالتالي الدولة أدرى. هذيك مقبل، انا نحوس على اليوم. لا، اليوم المغرب متعدد الأنواع البشرية. خرجوا مسيره، هذه لا اسبوع ولا 10 ايام خرجت مسيره مندده بما سمته التطبيع في حدا البرلمان في الرباط، حدا البرلمان في الرباط، حدا البرلمان المغربي، نعم. معليش. نعم، هذه 10 ايام. اصبر اصبر، نحوس عليها. حوس حوس مع راسك. 10 ايام ولا 15 يوم وقعت هذه المسيرة هذه، بمعنى أن ماشي مسيره، وقفه، ماشي مسيره، وقفه حدا البرلمان. اسمع لي، ركز معايا، لان تحوس من بعد. وقفه تنديديه. وقفه تنديديه بالتطبيع، ما سميته التطبيع، انا كنسميه علاقات عادية بين دولتين. هاك انت وليت تدافع ها. علاقة بين دولتين، واش بغيتي انت تنكر دولة اسرائيل ولا الرئيس نتاعكم كيعترف بها؟ انت باغي تلعب عليا انايا صوصي ولا؟ كيفاش يعترف بها؟ الرئيس نتاعكم كيقول بان لا مشكلة لدينا مع اسرائيل من غير القضية الفلسطينيه، معناه ان اسرائيل كاينه. اسمع. معناه انها دولة، وكيقول حل الدولتين، دولتين. سعيد سعيد. يا اسمعني اسمعني، ما تبيعوش الوهم، ما تبيعوش الوهم للجزائريين، الله يهديك. راه والله عيقتوا على الشعب الجزائري، عيقتوا عليه بهذا الوهم نتاع الكيان الاسرائيلي والصوص. سعيد، انا والمؤامرات. احيطك علما ان اخر وقفه ياك تضامنيه مع الفلسطينيين في أرض المغرب والتنديد بالتطبيع كانت في تاريخ 31 مارس 2023. مارس. 31 مارس. ماشي سمانة، ماشي عندها سيمانة. صافي، المهم ديرها 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور. صرا فيها القمع والاحتجاجات. لا، ديروا خرج، انت اعز عزوز عزوز، انتم ديروا خرجه تضامنيه مع فلسطين غدا، نتحداك الا خرجتوا. انت قلت لي سيمانه سعيد. جيب لي تظاهرة جزائرية واحدة منذ 2000 وما نعرفش من عام، منذ الحراك الجزائري، جيب لي تظاهرة واحدة في الجزائر تتضامن مع فلسطين وضد القتل في جنين والقتل في غزة. جيب لي تظاهرة فيها خمسة الناس في الجزائر، اجي نمشي نحيد انا من التيك توك نهائيا. هيا خلاص، معليش، حنا ما نديروش. حنا المغاربة كيخرجوا للشارع وكيقولوا لهم ما خديتوش الترخيص، وكيدفعوا عليهم، كيقولوا لهم سيروا بحالكم. انتم ما تقدروش تخرجوا حتى باش تضامنوا. سعيد، ما تعصبش، انا نقصر معاك. ما معصبش، انا ما معصبش، انا راني مطلع الكا والادرينالين. ولا راك معصب. انا لو كان ما نديرش انا بحال هكا، اسمع اسمع، انا نعطيك واحد الحاجه، علاش من الاسباب اللي كتخلي هذا ال live نتاعي ناجح، 2100 واحد صديق وصديقه كيتفاعلوا معايا، هو انه مرة نضحك، مرة نتعصب، مرة نزكت، مرة نرفع ال rythme، مرة نهبط ال rythme. هذا الشيء قريته في المسرح اخي عزوز. هادشي انا كنعرف القضية نتاع الايقاعات وضبط الايقاعات في المسرح، لان الناس كتمل، الناس ملي غتلقى نفس الخطاب لمدة ساعة غتمشي بحالها. انا تنقرا sociologie، انا نعرف هذو les gestes كيفاش يديرهم الانسان، كيفاش الانسان. فاش السوسيولوجيا؟ قاري socio، علم الاجتماع. السوسيولوجيا ما عندهاش علاقة مع les gestes، الله يهديك اودي، هذه السيميائيه سميتها la sémiologie، لا la sémiologie يا عزوز. ماشي la sémio، ماشي la sémio، نعرف la sémio، نعرف ياك. ماشي ال chimio، هذاك ال chimio نتاع السرطان، الله يهديك، ال chimio هذاك الدواء نتاع السرطان. la sémio ياك، la sémio. شوف، كاينه حاجه، اسمع مليح اسمع مليح، في علم الاجتماعيات ياك كاين موديل ياك يدرس الفرديات. ايش؟ خلاص، الفرديات تنطبق عليها سلوكيات الانسان، اخلاق الانسان، ردة الفعل تاع الانسان. هذه عبالك الانسان باش يبدل النبرة تاع الكلام تاعو، باش تولي عنده حده في الكلام وتولي عنده النرفزه، c'est que الوقع تاع الكلام الطرف الاخر. لا، هذيك بالنسبة للانسان العادي، ولكن الانسان المتمرس اللي كيخدم في المسرح منذ 25 سنة وهو خدام في المسرح، فهو يضبط جيدا الحركات نتاعو، الايقاع نتاع الحديث نتاعو، وكيرفع الايقاع ديال الكلام ويهبطو ويبدل هاك ويبدل هاك حسب المزاج العام نتاع التيك توك. تفضل اخي عزوز، تفضل دابا قول لي يا اخي عزوز، لماذا ما احتجيتوش تضامنا مع فلسطين؟ اسمع اسمع. جاوبني على الجواب، جاوبني على السؤال. انا جاوبك، ما تسالش وجاوب وحدك. هذا ما كان. انا راح نقول لك حاجه، حنا ما درناش مسيرات، ما نديروش مسيرات، بصح حنا ما نكذبوش. انت كذبت، قلت لي عندنا سيمانه من اللي درنا في الرباط، انا دخلت لقيتها 31 ماي، 31 ماي عندها شهرين، عندها شهرين، ما عندهاش. دابا ما الذي تغير في شهرين؟ دابا نفترض انا نسيت المدة الزمنيه، فين كاين المشكل؟ واش كاينه وقفه خرجت الناس احتجوا؟ كاينين. واش ضد ما يسمونه تطبيعا؟ نعم. تكلم على الموقف تاع سعيد برنوس، قال لك مغاربة كثر من بينهم انا كتبان لي علاقات عادية بين دولتين عاديتين جدا. غتقول لي الناس الاخرين اللي بسطاء، غنقول لك الناس البسطاء الا كانوا كيرفضوا التطبيع واحد الوقت ودابا كيقبلوه، لانهم شافوا بان اكبر خطر واكبر يعني خصم واكبر واحد ما كيبغيش هذه البلاد ماشي هي الاسرائيل ولا اليهود، بل اخوتنا في النظام الجزائري اللي 50 سنة وهما كيبغيو يقسموا البلاد. وهاد الاسرائيليين وهاد اليهود. ما قلتوش الامم المتحدة حابة تقسم لنا البلاد؟ ما عمر شفنا، حنا ما عمر شفنا. سعيد، على ما تقولوش، على ما عندكمش. لا لا، خليك في اسرائيل، خليك في اسرائيل، خليك مع اسرائيل، بلاتي، خليك مع اسرائيل الاول، خليك مع اسرائيل. لا، انا نهضروا على اسرائيل. انا جاي. واه هاد اسرائيل هذه وهاد اليهود هذا ما عمرهم اخويا شفنا منهم العيب. حنا كمغاربه العيب شفناه من النظام الجزائري، واه، ولكن اليهود ما عمر داروا فينا عيب في المغرب، jamais. وكنتحدى اي واحد يجيب لي واحد دار عيب مع شي مسلم هنا في المغرب. معليش، انا والله غير حبيت نسقسك واحد النقطة برك وكمل معايا في تاع اليهود هذه. سعيد، تقدر تفسر لي ظاهره انه الانسان المسلم يولي يفضل اليهودي على اخوه المسلم؟ لا ماشي دابا، شوف دابا على ما كنفضلوه. دابا غير نتفاهموا، لان هذا الاخ المسلم من يفترض انه اخ مسلم راه ما راه دار شي حويجه بعيدة عن الاخوة وعن الاسلام. سعيد. بعيد، يعني ما اخ ما مسلم. بالنسبة لي انا هذا النظام نتاعكم ليس اخا وليس مسلما، لا علاقة له بالاسلام. سعيد. وبالتالي خلي عليك القضية ديال الاسلام بعيده، والله العظيم بالله. معليش، راك تكفر النظام الجزائري، راك تخرجوا من المله. لا، داك الشيء اللي كيديروا ماشي نتاع المسلمين تجاه الخوت المغاربه، ماشي نتاع المسلمين. لا لا، سعيد، راك تكفر، قلت انا بالنسبة لي ماشي مسلمين، هذا تكفير. النظام، نتكلم على النظام، الفعايل نتاع النظام ماشي الفعايل نتاع المسلمين. معليش. الفعايل نتاع النظام الجزائري ماشي فعايل نتاع المسلمين. رئيس الحكومه، رئيس الجمهورية وكل الوزراء، هذا هو النظام عندك، هذا هو النظام. لا، السياسه نتاع الدوله، واه، ماشي شخص عبد المجيد، ماشي الشخص، ماشي عبد المجيد كشخص صاحبي. عبد المجيد الحلاوة ديال البنادم، ولكن تتكلم على السياسة نتاع الدوله. اما الشخص انا ما كيهمنيش الشخص صاحبي. السياسة نتاع الدولة الجزائرية ماشي السياسة نتاع دولة مسلمة عندها جار مسلمة صاحبي. سعيد، معليش، السياسة من يطبقها ومن يمثلها؟ شوف، انا كنتكلم في مستوى السياسي. انا الشخص ديال عبد المجيد كيصلي ما يصليش ما سوقيش انا صاحبي. يا سعيد. الله يهديك. سعيد. دابا واش كنهضروا في السياسة ولا كنهضروا على الاشخاص؟ من وراء السياسة الجزائريه؟ من وراء السياسة الجزائرية؟ عصبه من الرجال. نظام، واحد النظام، واحد الكيان، كيان زئبقي كيحكم، ماشي اشخاص. سعيد خويا، خدموا عقلنا شوية برك. معليش، ما هو النظام؟ دابا راك شوف دابا راك كتميع، شوف دابا كتميع النقاش في واحد المستوى بعيد. ارجع للطريق، ارجع للطريق وقول لي واشنو هو الحاجة اللي ضرتنا، واشنو ضرنا حنا. اسمعني، واشنو ضرنا حنا كمغاربه؟ عندنا واحد القضية سميتها الوحدة الترابيه المغربية. وشنو ضرنا حنا مع اسرائيل؟ ما دارت لنا والو ابن عمي. ولكن الجزائر في هذه القضية نتاع الوحدة الترابيه المغربية ضرانا. يا سعيد، والله غير انا نعطيك واحد المعلومه، والله غير نعطيك واحد المعلومه، اسمع مليح، والله غير شوف الا ما لقيتهاش صح انا نعتزل تيك توك. زيد واش نروح للامم المتحدة، دير تصنيف الدول حسب الاستقلال تاعها، شوف لي مرتبة المغرب وين مكلاسيتها الأمم المتحدة ومرتبة الجزائر وين مكلاسيتها، ونروح باش من بعد نتكلموا على الوحدة الترابية. هذه وحدة. زوج، مسألة الوحدة الترابية، علاش الامم المتحدة داير الاراضي الصحراوية مناطق متنازع عليها؟ وعلاش الملف كان من سنة 1963، ياك من 1963 كتصفيه استعمار، ومن بعد دخلت ارض نزاع في وقت من الجزائر ما كانت عندها حتى دخل في هذه القضية. 63. وعزوز عزوز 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 عزوز، شوف ذاك اللغة هذيك سير ناقشها مع هذوك اللي كتجمعوا من البوليزاريو وكتبقاو تفتحوا اللايفات وكتبقاو تلعبوا هذا النوع نتاع المواضيع. انا الموضوع نتاعي هو المغرب عنده وحده ترابيه ديالو من طنجه حتى للقويره. عجبتك ما عجبتكش السوق هذاك. سبته حتى القويره. يا اسمع، او سبته مستعمرة، سبته مستعمرة، سبته مستعمرة من طرف اسبانيا، وعندنا مواضيعنا وعندنا علاقتنا مع اسرائيل. صافي، ما عنديش مشكل انا مع هذه المواضيع هذه. انا هذه المشاكل شي سديتو، انا سديتو. المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها والوحدة الترابيه، ومن يشكك في ذلك فهو عدوي. صافي سالينا، صافي. انا ما نبقاش ندخل معاك انا امم متحده، تقرير العصير، تقرير الفصير. انا الملف هذا عندي مطوي مطوي. معليش. ودرنا علاقات مع اسرائيل، ودرنا علاقات مع اسرائيل اقتصادية، عسكريه، سياسيه، صافي. وما كنتشكاوش من شي حد حنايا كمغاربه، انتم اللي كتشكاو من المغرب. معليش. صافي. دابا شرحوا لنا انتم واش قوة ضاربه ولا ناس كتشكى من المخزن ومن المغرب؟ لان هذا هو السؤال اللي خصك تطرحه على راسك انت وعلى الجزائريين. دابا وساعة كتجبدوا المغرب والمخزن والمؤامره نتاع المغرب والمخزن نتاع العرائش، الحرائق نتاع العرائش. ما اتهمناش البوليزاريو ولا النظام الجزائري. الحرائق نتاع كتامه ونتاع جبال الريف ما قلناش النظام الجزائري. الحرائق نتاع طاطا ما قلناش النظام الجزائري. انتم الحرائق نتاع القبائل ونتاع جيجل ونتاع الجزائر قلتوا بانه المغرب والمغاربة اللي داروا هذا الشيء. اذا انتم اللي في ضعف ماشي حنا. صافي. سعيد، بصح على بالك ملي طلعت واك تهضر وحدك، ما خليتنيش كاع نهضر. كي نعطيك question، لا، لان دابا انت ملي كتهضر كتمشي لواحد الموضوع. حنا بديناها من الحرائق. خليني نهضر، خليني نهضر سعيد. كي نشوف نجي ندير مداخله تقاطعني، تسال وحدك وتجاوب وحدك. سالتك شحال من سؤال، وسؤال مرتبط بسؤال، انا والله ما خرجت لك على حتى موضوع، بقيت تتهرب، ما جاوبتني على حتى حاجه، وزدت بررت لي التطبيع بالعلاقات. انا والله غير حبيت نسقسيك حاجة سعيد. انت الله يبارك انسان، والله انا نحسن الظن فيك، انت انسان تبان بلي انسان متخلق ياك، وانسان مدين، انسان اللي يصلي ولا اخر، ما راكش انسان. انا الظاهر ان تبان لي هكا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، وان شاء الله ربي يثبتنا على طريقه. سعيد، والله غير حبيت نسقسيك. لا نرأي على احد. كاش نهار سييت تقرا سورة براءه، سورة التوبه، وتقرا التفسير تاعها؟ دابا باغي تقول لي اليهود والنصارى ياك؟ حبيت نسقسيك خويا سعيد. لا لا، واش باغي تقول لي اليهود والنصارى؟ لا يا سعيد، مانيش حاب نقول لك، مانيش حاب نقول لك، والله ما راني حاب. وشنو فيها في هذه الصور؟ وشنو فيها في هذه الصور؟ وشنو فيها؟ وشنو فيها في هذه الصور؟ وشنو فيها؟ يا سعيد خويا، يا سعيد، ما شوف والله نزيد نشوفك هكا معصب، والله ما زيد نطلع، والله ما دوكا نهبط. انا ما طلعتش باش نعصبك خويا، الا خذ راحتك غا قول لي وشنو فيها في هذه الصور. باش نعصبك انا شوف، انا ندي ونجيب معك في الحديث. مانيش معصب، مانيش معصب، زيد. سعيد، ما تقولنيش ما لم اقله، وما تفهمنيش على حساب ما تقراليش نيتي، خاطش النوايا عند ربي. سعيد، واخا عبر عبر، يلا قول. كاش نهار سيد تقرا سورة توبة، سورة براءة، وقريت التفسير تاعها ولا jamais؟ لا، ما jamais. والله يا سعيد، والله انا حنقول لك ينعلبوا اليهود وينعلبوا النصارى، مانيش نهضر على مسلمين. كون جينا نعرفوا سورة التوبة والله ما تهضر الهضرة اللي كنت تهضر فيها. والله ما تفضل شنو دابا سير، والله ما تفضل يهودي، شنو كاين؟ والله ما تفضل يهودي على مسلم، حتى ولو كانت بينك وبين المسلم عداوة. واخا، والعلاقات مع روسيا ما كايناش وبينه عداوة كأنه ولي حميم. غير بلاتي. نعم، دابا هذاك الرئيس نتاعكم اللي مشى كيطلب الحماية والمساعدة نتاع بوتين، هذا الولي البوتيني، هذا بوتين هذا واش من المسلمين ولا سني ولا حنفي ولا شيعي ولا منين هو؟ هذاك الرئيس نتاع الشينوا، هذاك المجوسي الذي يعبد الحجر وبوذا، بلاتي خليني نهضر، خليني نهضر. ما تعصبش، قلت لك ما طلعش باش نعصبك. هذاك الرئيس نتاع الشينوا، قول لي هذاك الرئيس نتاع الشينوا، هذاك الرئيس نتاع الشينوا اللي المصالح نتاع الجزائر في الجزائر كلها مرتبطة بها، والصينيين هما اللي كيبنيو لكم كل شيء في الجزائر. معليش. من الديار سميتو هادو واش مسلمين، حنفيين، شافعيين، مالكيين؟ قول لي واش من مذهب داخل هذا الاسلام اللي كتعرفوا نتوما؟ خلاص، كملت كملت. آيا بارك الله فيك سعيد. حاجة الأولانية تقول باللي تبون راح طلب الحماية من بوتين. معليش، أعطيني الحماية كيفاش طلبها وممن طلبها وعلى من طلبها وشنو السبب باش يطلب الحماية؟ ماشي السبب، قال صون الاستقلال نتاع الجزائر. يعني روسيا الى حدود الان ما تزال تصون استقلال الجزائر. وهاد روسيا انا ما عرفتش امتى سلموا هاد الناس هادو، امتى دخلوا الاسلام، ما بغيت نعرف. معليش، هذه طلب حمايه. راني جايك تاع نروح لك البوتين، نروح لك الرئيس تاع الاخر تاع la Chine، نروح لك كاع. انايا اللي عندنا اتفاقية معهم. سعيد، روسيا تعمل على صون استقلال الجزائر. معليش، هذا طلب حمايه؟ هذا طلب صون الاستقلال. هذا طلب حماية سعيد؟ لا لا، انت انسان عاقل. لا، طلب، لا لا، صافي، انا اختي لحد الان راني نتعامل هذا صون الاستقلال. لحد الان، لحد الان. الاستقلال، شوف شوف اللغه. انا نتعامل معك على اساس انك انسان عاقل. الاستقلال نتاع الجزائر الان يصان من طرف روسيا بتعبير الرئيس نتاعكم. معليش، هذا طلب حمايه؟ انت قلت راح طالب حمايه، هذا طلب حمايه؟ ما معنى صيانة الاستقلال؟ يا سعيد، يا سعيد، يا سعيد، ما تهرب ليش. هذا يعني طلب صيانة حماية الاستقلال. صافي، انا خطيت، حيد طلب حماية، صيانة الاستقلال. صيانة الاستقلال هو انا كان يقصد انه روسيا تساهم في، اسمع مليح، اسمع مليح، اسمع مليح، بالك هذه الكلمة اول خطأ. كان يقصد. ايه، هذا هو المعنى. بيبا اخي عزوز، بيبا اخي عزوز. الخاطر هذا طلب الحمايه، هو هنا المعنى تاعها انه التخلص من التبعيه، ياك؟ على عكس بعض الدول اللي ما زالت تابعه وخانعه. اني بالله اخي عزوز حصلت يا اخي عزوز. والله ما حصلت انايا. أنا والله اخي عزوز الا حصلتي واحد الحصله، واحد الحصله اخي عزوز، واحد الحصله ما نبغيهاش. شوف، والله ما نبغيها لعدويا. انت ماشي عدويا، انت صاحبي، انت صاحبي، ولكن عدويا ما نبغيهالوش. سعيد سعيد. عزوز عزوز. انا جيت عند بنادم، والله غير راك غلط في l'adresse. انا بنادم glaçon، انا والله ما نحصل كي الحوته ما نتحكمش. لا، ماشي انت الشخص، ماشي انت. دابا ملي كتقول لي لا لا، شوف les autocollants تاع وجهي، شوف les autocollants تاع وجهك، شوف كيفاش راني، شوف كيفاش راني. عزوز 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 عزوز، تشوف اللحية ودير لها هكذا، انا ندير لك هكذا وندير لك هكذا. لا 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 لا، مانيش على الخط. عزوز. مانيش على الخط. انا صيانة الاستقلال عزوز. روسيا تصون استقلال الجزائر عزوز. روسيا الكافرة، روسيا المسيحية، روسيا فيها اليهود، حتى اليهود كاينين في روسيا كيحكموا في روسيا. روسيا المجوسية، كاين اللي كيعبد الحجر. روسيا المنغولية، كيعبدوا البقر. هاد روسيا تصون استقلال الجزائر عزوز. هاد روسيا كتصون استقلال نتاعك عزوز باعتراف الرئيس نتاعك عزوز. وجاي تبنضد عليا عزوز وتقول لي اسرائيل ولا فرنسا ولا كذا ولا الحماية ولا الزعتة عزوز. ها عزوز عزوز. انت قلت لي الجزائر راح طلبت الحمايه، قلت لي تبون طلب الحماية من روسيا، قلت لي تبون طلب. شوف، راه قلتي واحد الهضرة قبيله، شوف، قبيلة قلتي واحد الهضره، راه جاني افيرتيسمون. دابا قبيلة قلتي واحد الهضرة وجاني افيرتيسمون عاد وصلني. وشنو الهضرة اللي هضرتها؟ كنت غاد قلتي ينعلبو كذا كذا وجبتي واحد الدين وجبتي واحد الدين واحد اخر. صح. جاتك عليها avertissement دابا. خويا، والله غير نهبط لك من ال live باش ما يروح لكش ال live، والله غير مع كل احتراماتي لك، ولا غير عن غير قصد. اللي بغيتي. والله غير عن غير قصد باش يهبط لك ال live على جالي، والله ما نهبطه لك. لا لا لا، انا ما عندي، اشوف، انا والله لا انا احسن، نشوف انت واحد الانسان صريح، انت pistache نعم. وانا البيستاشيين كنتشد معاهم، ولكن انت صريح. انا ولا غير جاي هكا. انا ما كنشكش فيك، ما كنشكش فيك نهائيا، ولكن عندكم صيانة الاستقلال عزوز. معليش سعيد، والله راح نقول لك حاجه، ماذا بك تربط لي اوجه تشابه بين صيانة الاستقلال كما تدعي انت، خاطر هو ما قالش روسيا تصون الاستقلال هكا، ما قالهاش بعد ياك، مع الحماية اللي علقتها بالحمايه واللي قلتها في شحال في عده من live، وانت تقول انه تبون راح طلب الحماية من روسيا، تبون راح توسل لروسيا باش تحميه، ممن تحميه؟ لا توسل، دار واحد التوسل، دار واحد التوسل، توسل روسيا تعجل بالدخول الى البريكس، هذاك بوحده التوسل. دولة فعالة في البريكس. وتوسل يعني دولة فعالة في البريكس. دولة فعالة في البريكس، نحبوا ولا نكذبوا؟ عزوز عزوز عزوز، دابا المهم باش ما نحرجكش في هذه القضية ديال الاستقلال والصون الاستقلال، قول لي هذاك التفصيل. لا والله غير سعيد سعيد كاع الا تحب تهبطني معليش عادي، خايف على الله. ما هبطك عزوز، بصح جاوبني كيفاش تطلب الحماية. التفصيل اللي ما تحركش البارح في ذاك الحريق، هذاك التفصيل عزوز كيفاش لقيتو شي حل؟ بدا يصوتي من حاجة لحاجة. لا باش ما يطيحليش ال live والله العظيم. التفصيل ديال الحرائق، التفصيل اللي بلاستيكيه ما تحرقش، القرعة كوكا بقات ما تحرقاتش، كيفاش قصتوا هذاك التفصيل وداك القرعة كوكا؟ علاش ما تحرقش؟ عينات سعيد سرى بهم، وما قالكش هذيك هي الاداة، ما قالكش هذيك هي الاداة. وشنو ما قالكش هذيك هي الاداة؟ هما لقاو ادلة ياك من الاسباب اللي تؤدي للحرائق. على تفهموا شغل انتوما les inspecteurs زيادة ولا لا غير شرح لي عزوز، ماشي ليا، شرح حتى الجزائريين راه مازال فاتحين اللايفات على هاد القرعة كوكا. دابا القرعة في وسط الحريق وما تحرقاتش. لا القرعة في وسط الحريق وما تحرقاتش. سعيد ماشي انا اللي نجاوب، اللي يجاوب الشرطة العلمية اللي راهي دايرة ياك، هي اللي تجاوب هذا السؤال. ومازال ما زالت باش تكون على بالك، مازال راهم دايرين l'enquête، مازال يونكيتو، مازال ما بان والو. ها اللي تبان l'enquête مازال كيستناو يرفعوا داك لا دابا غير شوية العقل الله يرحم ليك الوالدين. دابا واحد الحريق وقع، حريق اتى على الاخضر واليابس. يا سعيد يا سعيد، الاخضر واليابس، وبقات القرعة تاع بلاستيك اخي عزوز. سعيد معليش انا عندي واحد النقطة ما قدرتش نصدقها. دابا enquête لا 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 لا، شوف دابا الموضوع هو هذا سعيد. لا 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 لا، ما تهربليش بشي قضية اخرى. لا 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 لا، الموضوع نتاعنا هو هذه القضية نتاع سميتو عليه صافي. ما تمشيليش ملي تفتح انت live على داك الشيء اللي عندك، انا نطلع عندك وداك الساعة قول اللي بغيتي. ملي تحل live ونطلع عندك. سعيد انا والله غير جاي ساهل. انا الموضوع ديالي هو القرعة نتاع الماء. سعيد عندنا واحد le sens، حنا عندنا واحد المثل في الجزائر نقول لك انا انسان carré. كاش معناتها انسان carré؟ انا مدور، انسان مدور كيما تضربو يدور. انسان carré كي تحطو على جهة ما يدورش، يحكم بلاصتو. انا انسان carré، انا اسال واش حبيت نجاوبك كيما حبيت، ونجاوبك بالمنطقة تاعي، وانت افهم كيما حبيت. انا قلت لك، ولكن ما جاوبتنيش على القرعة ما تحرقاتش في الحريقه صاحبي. سعيد اسمع مليح من الاخر، انا ما كنتش في l'enquête، وانا ما درتش l'enquête، وانا مازال ما خرجتش التقرير تاع الدولة تاع l'enquête 100%. لقاو ادلة، عينوهم، رقموهم الادلة، رفدوا الادلة تاعهم. ما قال لك لا هذو هما السبب، ما قال لك لا هذو من اسباب، لا هذوك يؤدوا للحرائق، رفدوا الادلة. كيفاش يأدوا؟ كيفاش؟ واش دابا غير اشرح لي، واش هزوا القرعة من شي بلاصة وجاو حطوها تما؟ واش لقاو هذيك القرعة لقاوها في شي بلاصة بعيدة وجابوها حطوها تما وعاد يعني لقاوها تما في الحريق؟ واذا كنت اخي عزوز، اذا كنت ستصدق بالتحقيقات التي تظهر رفع بصمات عن كمية ماء، حبه بيض طاحت من ال cinquième، حبه بيض طاحت من ال cinquième ما يعطاش، ما تكسرش علاه. فين كاين هادشي عاود عندنا في شي حاجة ديال شي قناة نتاعنا؟ انا نسقسي فيك، انا نعطيك مثال على حساب فهمتك. حبه بيض طاحت من cinquième ما يعطاش، ما تكسرش علاه. ما نعرف، مشيئة الله. سبحانك يا قدير، سبحانك يا قدير. ومن سبحان الله سبحان الله وهو قد. خي عزوز، تحياتي، نحركوا شوية الناعوره. ربي. تهلا في راسك. انا والله غير نقصر معاك ونضحك، هذا ما كان ساعي خويا. ربي يحفظك ونتلاقى في الخير ان شاء الله. تحياتي. صحيح. ان شاء الله اخي عزوز، ان شاء الله. تحياتي، تحياتي ابن عمي، تحياتي. انت عزوز الله لك مشيئة الله، ما عنده الحق، مشيئة الله. ذاك القرعة ما تحرقتش هكاك، مشيئة الله، ما كاينش شي تفسير اخر، مشيئة الله. لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. مواطن، شي تعليق ولا dédicace؟ مواطن راه بعيد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش اخوان، شوية تاع التكباس وال partage. راه انت في الاستماع. ولا غير هذوك الحالات. oui مواطن. هذوك الحالات اللي صراو في الجزائر، هذاك شيء من عند ربي، مكتوبة مكتوبة من عند ربي. بصح انا راني ندوش دركا وجات بين عينيا التصويره تاع الملك بوشابوش مع وسمو، حبيت نكبت على بالك. الصوت الصوت. الدوتشلاند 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 الدوتشلاند. قلت لك اسمع، قلت لك باللي التصويره تاع الملك سخنتني وانا ندوش. لا لا لا، انا نقول لك انا دابا انت انسان اللي مادام راك مريض ومكبوت لهاد الدرجة، فانا نحيلك على واحد الفيديو نتاع هذا، وزعما يا ريت انك دير داك la masturbation. ها هي زعما تقدر ديرها ايها المريض والمكبوت. ها هي ندير نوريك فيديو، زعما ماشي ها هو، زعما ماشي زعما انت عاد يعني الاستهامات حتى الرسمة كاع الكاريكاتوريه ديال المرضى وال psychopathes. انا نوريك فيديو اللي يقدر يدوز في ذاك المواقع ديال زائد 18. ايوا فين هي دابا؟ فين هي؟ خلينا نتابعوا الصورة، خلينا نتابعوا الصورة. هنالك لمسة يد، هنالك لمسة يد، هل هي متعمدة أم لا؟ شوف الحركات نتاعو، شوف. خلينا نتابعوا الصورة. هنالك لمسة يد، هنالك لمسة يد. شوف كي كيدير له، شوف. أم لا؟ شتي؟ شوف، شوف الحركات نتاع ماكرون، شوف. خلينا نتابعوا الصورة. هنالك لمسة يد، هنالك لمسة يد، هل هي متعمدة أم لا؟ صافي. شتي يا خي المكبوت، الإنسان المرضي، ال psychopathe. ايوا دابا الا بغيتي تقلب عليها كتب فضيحة ماكرون مع تبون وجيب ليلة كاملة وانت كدير داكشي اللي كديرو. وشوف ليا في الوجه نتاع راكد اليد، وشوف ليا كلشي ولمست يد، يعني ماشي لمسه وحده، 6 طبطبات. لان هذا الفيديو هذا مداير فيديو الاخر فيه 6. هاي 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 على الرجال، هاي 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 هاي، يا ودي ما تعاود. سي سعيد هذا راه بداك اللي كلا هذاك نتاع الحمار، حاشاك. حمار نتاع باك. السلام الرأي المغربي. مرحبتي سعيد شطاري، سي برنوس، مرحبتي مواطن، ياك لاباس؟ كيفكم مع الصحة كاملين؟ الله يحفظك. خير الرأي تفهموا عليا المغربي. شوية ولا خير الرأي المغربي. نقلبها. راكم لا تكلم كي بغيت خير الرأي المغربي. اخيرت. لا، نفهم. انا بعد لين نعطيك. اسمح لي السي سعيد، ما عنديش الصوت، انا من كان طالع هذاك الاول ما سمعتوش، ومن طلع الرأي المغربي مانيش نسمعو. دروك الا قديت ضربوني بال signal، واش نقد نهبط تزيد طلع لي ولا نهبط ونشد ال tour؟ طابور. صح. لا لا، صيفط invitation طلعك، سير اخي الرأي. الله يحفظك. سير. نزل وعاود demander guest. خير الراي المغربي، مرحبا الحبيب، مرحبا. الله يكبر بيك ودي السي سعيد، الله يحفظك. قلت لك كنتفرج في ال live ديالك، والله العظيم انا اعتبرته نشرة الاخبار المتعلقة بالانسان الجزائري كمكون في هذا المجتمع. يطلع عندك واحد نفهمه على انه هذا على الاقل مربين والديه شوي، يطلع عندك واحد عنده عقد نفسية، يا اما من ناحية عقده مغربية مترسخه، ولا عنده عقد نفسية من ناحية الجنس، ويطلعوا عندك انواع مختلفة. ومن خلال كلامه نعرفوا هذا الى من الشرق ولا من الغرب ولا من الجزائر العاصمة ولا من كذا، نفهموا حقيقة. والله انا نعتبر live ك نشره اخباء للانسان الجزائري، ولكن للاسف الشديد 80 يعني ناس محترمين يقدوا يعني يناقشوا. عينات للدراسة السوسيولوجيه. والله انا ننصح الاخوان اللي يديروا الاحصاء واللي مهتمين بالعينات وبالنتائج الاجتماعية وكذا، يتفرجوا في اللايفات ديالك، يخرجوا بنتائج واقعية وحقيقيه صريحه حقيقة. نرجع لمسالة قرعه كوكا والتبصيل. انا هادو عييت ما نخدم. هما كاين جوج مواضيع خير الراي المغربي، باش نخليك خير الراي المغربي الا سمحتي، باش نخليك دير مداخله طويلة شوية، لان انا محتاجك دير مداخله طويلة. كاين هذا الموضوع نتاع التبصير والقرعه نتاع المناضه كوكا، وكاين الموضوع تاع مصطفى بونيف. ما عرفتش واش تبعتي معايا دوك دير تعليق مطول في النقطتين بجوج، وانا غنكبر الاخر ديالك باش انا غير قريب معك هنا. تفضل اخي رائد المغرب، تفضل اخي. على أي الإخوان، تحية طيبة وأهلا وسهلا بكم جميعا، وكل التحية لكم من مدينة الداخلة بالصحراء الغربية المغربية تاريخيا وحاضرا ومستقبلا. الإخوة الكرام، النقاش هو نقاش بطريقة فكاهية، لكن في حقيقة الأمر فيه رسائل سياسية هي للمواطن الجزائري قبل أن تكون للمواطن المغربي. مسألة الإخوة مسرحية التحقيقات، ويعني تصوير فيديو وسموه بالخبراء في الجريمة وما إلى ذلك، والإتيان بالمركز الخاص بهم أو الهيئة أو الفرقة الخاصة بالتحقيقات. ومن خلال هذا الفيديو تبين لنا أنه كاين واحد القرعة ديال الكوكا وكاين واحد التبصيل ما محروقينش، والمشكلة في مكان احترق بكامله، بمعنى أنه هذاك التبصيل على الأقل خصو يكون كحل بالرماد، وهذيك القرعة ديال الكوكا ما خصهاش تبقى بحال هكاك. خويا ما كتسمعونيش؟ كنسمعوك كنسمعوك. Oui، انا سي سعيد في نظري هاد المسرحيات كنسمعوك كنسمعوك. هاد المسرحيات ليست بجديده، وانا غنعاود نرجع لكم لجوج مسرحيات. كانت مسرحية دارها الدرك الوطني الجزائري ديال اقتحام مجزر سري ل مجزر انا سري مانيش نسمعو انا. مواطن، عندك شي مشكل؟ خرج من التيك توك كامل وعاود دخل. Muchas gracias, Raila. يا مواطن، عندك شي مشكل في ال connexion مواطن، ولا خرج من التيك توك وعاود دخل. اما الاخوان راه كيسمعوني لتحت. مواطن، خرج من التيك توك définitivement، عاود رجع. Oui، على اي الاخوان، نتمنى دابا الصوت يكون مزيان. على اي، تحية طيبة مرة اخرى. قلت لك السي سعيد، نعاود نحاولوا نرجعوا شوية للتاريخ باش نعرفوا هل هذا الامر هذا هو شي حاجة جديدة ام انه دائما ما يتم تكريره او تكراره ان صح التعبير، حينما يتورط النظام او يعجز النظام على ان يبرر للشعب الجزائري عجزه في حل اي مشكله، سواء كانت مشكلة او كارثة طبيعية او كانت مسالة اجتماعية. الاخوة الكرام، كانت واحد المسرحية ديال الدرك الوطني الجزائري، حاول ان يصنع فيلم او مسرحية لاقتحام مجزرة سرية لذبح لحوم الحمير. ولا تفرجتوا في هذاك الفيديو، نتمنى انكم تفرجوا فيه، غتشوفوا انه داك الشيء تمثيل مباشر وصريح ومفضوح. وكاينه مسرحية اخرى الاخوة الكرام ديال مشات لي يا ربي، كاينه مسرحية ديال التهريب. تهريب الزليج، ذاك اللوصه. كاين مسرحية ديال تهريب الزليج، هذيك الكرتونه ديال الزليج اللي قالوا انه محاولة مغاربة او مواطنين من دولة عربية اجنبية تهريب يعني سيراميك يعود الى الحقبة العثمانية وكذا. كان واحد السيناريو فاشل، لانه الكرتونه اللي بينوا في الاول ماشي الكرتونه اللي بينوا في الاخر. فيعني بحيث الكلاخ، الانسان ملي تيكون ما تيفكرش وما كيردش البال للحيتيات. كيسحب لي واش غير اللي عطاها، كيسحب لي واش الشعوب الاخرى راه هي بوصبعه، غير اللي عطاها لهم غيتيقوها. الاخوة الكرام، هذه المسرحيات هذه الغاية ديالها شنو هي؟ الغاية ديالها هي استمرار سياسة التبرديع. سياسة التبرديع بما معنى انه خصو يقدم لهذا البوصبع هذا، خصو يعطيه واحد الحاجة كتبرر ليه انه فعلا حنا راه دايرين التحقيقات، وحنا راه تمكنا اننا نديروا نخدموا الاجهزة ديالنا، وحنا رانا مطورين وكذا. ولكن ما كاينش اللي يقدر يصنع لهم سيناريو اللي ممكن انه على الاقل يصدقوه الناس. باش تجيب لي انت فيديو كتبين لي فيه القوات او القوة الخاصة او الفرقة الخاصة بالتحقيقات، وكتمشي لعين المكان الحادثة، وكتلقى قرعه ديال كوكا وسط العافية ما محروقاش، وحتى داك البلاستيك اللي داير بها كون غير داك البلاستيك اللي داير بها ما محروقش، والتبصيل نقي جديد. فبالتالي هنا كيتجلى الغباء، وهنا كنعاودوا نرجعوا للمقوله ديال بوخروبه، أن الدولة الجزائرية المستقلة جزئيا لا تمتلك رجال دولة قادرين على إنتاج واحد المخطط أو واحد العمل أو واحد السياسة أو واحد البرنامج، سواء كان اقتصادي أو اجتماعي، قادر على أنه يلبي تطلبات الشعب. هنا كنرجعوا لبوخروبه فاش كيقول ما عندناش رجال الدولة، ما كاينش رجال اللي يقدروا يكونوا رجال فعلا في السلك الامني او في السلك الكروي او في المجال الرياضي او في المجال الاقتصادي او في كذا. ما كاين غير اللي فاق الصباح ولا اللي من عائلة الجنرال الفلاني ولا من فلاني هو اللي كيشد ال poste، ما قاري عليه ما والو. كيستمر هذا الامر. الا كانت هذه الشرطة العلمية الاخوة الكرام، الا كانت هذه الشرطة العلمية عندهم كتجي وكتوري للشعب باللي انا مشيت للميدان ديال الاحتراق وكنلقى واحد التبصير وكنلقى واحد القرعة، فما كيفاش غتكون الشرطة العادية الا كانت هذه الشرطة العلمية؟ حنا كنعرفوا الشرطة العلمية يعني كيجبدوا داكشي اللي ما يطيحش الانسان على باله. سؤال مهم هذا، سؤال مهم هذا. لا حقيقة السي سعيد، دابا الشرطة العلمية في نظري انايا، وانا حضرت شاهدت بزاف ديال القصص فكتها الشرطة العلمية، يعني هاد الناس كيكونوا خطيرين، كيجيبوا شي حاجة اللي غابره، كيلقاو نقطة شعره يقدروا يعرفوا بان الانسان شكون هو هذا السيد هذا، ديك الشعرة ديالو يعرفوا منه يعرفوا هو شكون. الا كان هذا هو مستوى ديال الشرطة العلمية في الجزائر، كيفاش غتكون الشرطة ديال البسيطة ديال التحقيقات وديال داكشي؟ فسلام عليه من صح التعبير. نرجعوا لمصطفى البوسبيري، هذا اللي ديما يوم يعني منذ ان ظهر على مواقع السوشيال ميديا وهو يبحث في تاريخ جدته ام حسن، حتى نكونوا صراحة، لانه كيفيق بكتاب بوسبير وكينعس بكتاب بوسبير لانه يريد ان يقرا تاريخه. هذا السيد السي سعيد كثرت ما برر وطبل، وعيا ما يبرر وعيا ما يطبل وعيا ما يتشوكر وعيا ما كذا، كيجيو الكوارث الطبيعية كيوضحوا لي انه فعلا هذاك الشيء اللي كيقول راه ما يمكنش لشي واحد يصدقه. راه ملي كتقول لي الجزائر قوة ضاربه وتستاجر طائرات لمبيدات الحشرات، راه ملي كتقول لي الجزائر قوة ضاربه وكتجي كتقول لي كيفاش العطريه دخلت للبلاد وكيفاش هاد المغاربة دخلوا لنا التحميره ودخلوا لنا العطريه، هاد الامور هذا السي سعيد عياه هو ما يفصل فيها، ولكن وصل لليقين هي أن النظام هو اللي داير هذا الشيء هذا، أن النظام في الجزائر هو اللي مستمر في هذا الشيء هذا، لأنهم هما دابا بكثرة ديك الحرقة ديالهم، أنا نتفهم ديك الحرقة ديالهم، بالرغم أنهم مشاو بأسلوب بطريقة يعني طابوهات كتبين مستوى الطاكوس في الجزائر، حتى نكون صراحة، ولكن في الاخر وفي الاول كيوصلوا للحقيقة أن النظام هو اللي باغي هذا الشيء هذا، النظام هو اللي باغي الشعب الجزائري خصوصا منطقة القبائل أنها تحرق، النظام هو اللي ما مجهزش هذه الدولة اللي كتدعي القوة الضاربة بالامكانيات كيما الدول المجاورة. تونس شعلت عندها العافية طفاوها، المغرب شعلت العافية طفاوها، وكاينه امكانيات وكاينه قوة جوية وكاينه، ولكن في الجزائر دائما الشوهه هما كتقهرهم هذيك الشوهه، هذيك الشوهه كتقهرهم فكتخليهم، وعليكم السلام، فكتخليهم انهم بعض المرات كيخرجوا كيقولوا الحقيقة، والحقيقة هي اللي قالبوني في البوسبيري ان النظام في الجزائر او هو بغى يسميه، هو راه مشات ليك بعض، اما هو بغى يقول بعض الاطراف في النظام الجزائري هي اللي دايرة هذا الشيء هذا لغايات في نفسها، وهما كيطيحوا في موقف محرج معنا حنا، ماشي مع الجزائريين، ما مسوقينش هما الجزائريين، لانه كلامهم كله راه موجه للمغاربة ما موجهش لينا. بوني في البوسبيري، بن سديره، صوفيا بن لامان، هذيك الرباعه كاملة كلامهم كيوجهوه لينا حنايا، اما القهويين والتبونيين ما كيتسوقوش لهم. فاش كيوقعوا هاد الكوارث الطبيعية السي سعيد كيتحرجوا معنا، خصوصا معكم نتوما ومع الناس اللي كيتعاطوا معاهم اللي كيردوا عليهم الصرف اضعاف المضاعفه، ما كيبقاش يلقى باش يبرر. فكيقول بداك العصبية ديالو كيخرج وكيقول الحقيقة ان النظام في الجزائر هو اللي دار هذا الشيء هذا وكيتحمل فيه المسؤولية الكاملة. وانا اعتقد انه هذا الكلام هذا لن يمر مرور الكرام، ويقدر يكون يعني يا اما غينغزوه مزيان يا اما غادي يسكتوه بالمرة. هذا ما كان السي سعيد، وشكرا بزاف. فعلا الا بقى مستمر، شكرا خير الراي المغربي، شكرا. فعلا لان الا بقى مستمر بهذه الطريقة هذه وبهذه الخرجات هذه فيسيء الى دوك الناس اللي كيعتقد انه كيدافع عليهم. هو كيعتقد انه يدافع على الدولة وهو يسيء اليها اساءات بليغة جدا. وهذه المقاطع اللي شفنا راه دليل، خير دليل. خير علي. قلت لك السي سعيد، هاد بوسبير، هاد مصطفى البوسبيري، شوف واحد ال live بواحد compte اخر ما دايرش فيه compte ديالو. السلام عليكم. هذاك ال live ديال الفتنة ديال الخليجيين، طالع ليه وقاعد فهمتي، قاعد كيحرض فيهم باش يبقاو يهاجمونا وكذا. يعني شوف الحقاره فين وصلت، يعني ولاو كيطلبوا الحماية حتى من الخليجيين. هذاك شي نهار عاود نفتحوا عليه شي live. هذاك حتى هو فيه ما يتقال بزاف، واكيد حتى انت اخي الراي المغربي غيكون عندك بزاف ديال المعطيات في هذا الشان هذا باش ننوروا شوية الراي العام. سي علي، السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال ابا علي؟ بخير؟ نعم. ال réseau عندك طايح شوية ابا علي. في عده مواضيع راح نبدا من بداية ال live. سامعني الاخ سعيد؟ مرحبا مرحبا علي، مرحبا. مشكل. ال réseau عندك طايح بزاف اخي علي، كيوصل معطل. لا عنده شي اشكالية، عندك شي اشكالية في ال connexion. عنده داك الخطوط الحمراء في. لا كنت معطل. تفضل علي. عمي علي سمح لنا من عمي، عندك ال réseau طايح بزاف، اعتذر. مواطن عندك شي تدخل؟ والله بغيت نسلم على الراي المغربي parce que ما كنتش كنسمعو، par contre هذا علي كنت كنسمعو، بصح الراي المغربي ما كنتش نسمعو كامل. راك في الاستماع؟ نسمعوك مواطن، تسمعني دابا ولا ما تسمعنيش؟ ها هو تكلم معك، سمعتيه؟ لا ما سمعتوش. هو عندك شي مشكل خاص بينك وبينه في شي réseau ماشي هو هذاك؟ لا. الذئب، بوتين، لولو، الهواري. واسي الهواري كاين شي مشكلة غير اللي طلع عنده. سي بردوس سلامه، اميك ضلي ça va وكما كيحفظ ربي. امك ضلي كتشيني. بالك يمكن signal بابا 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 بالك signal سي بردوس. ال signal oui ها هو كيهبط ال compte كيهبط. تسمع فيا؟ راك تسمع فيا؟ إيه تفضل اخي الهواري تفضل. الموضوع هو القنينه نتاع كوكا التي لم تحترق والصحن. مسموع؟ راك مسموع. انت اللي ما راكش مسموع، انت اللي ما كتسمعناش. الاخوان نزيدوا في التكباس وال partage، الله يكثر خيركم. والهواري الهواري عنده مشكل. الهواري عندك مشكلة الهواري، نزل اخويا وسمعني نقول لك بان عندك مشكل، لان ما غاديش تسمع لي وانت في ال guest. لا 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 oui سي برنوس. لا عندك مشكل، انا هبطتك قبيلة ومازال راني نسمع الصوت ديالك. كاين مشكل في ال connexion عندكم الخوت. لا خوت اللي في الجزائر عندهم مشكل تاع الصوت. قلت لك سي ابرنوس هبط guest وطلع عاود من جديد. صافي OK، انا غادي نهبط ال guest. دروك راك في الاستماع السي الرأي المغربي. تنسمع فيك اخا مواطن هانيه. أوه، سي الرأي المغربي. واخيرا. واخيرا واخيرا. واخيرا. اخا قطعوا لنا داك السلوكه ديال الاتصال بيني وبينك معلم، ما عرفتش اخا داك الخيط اللي كان شاد عندي من عندك. العين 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 المعلم، العين العين، بصح راني نضرب فيها تازارت، التازارت الشتوية الشتوية، après غادي نضرب. بصحتك. اضربوا قيس مواطن. لا هذا ما فيهاش الشوك. لاله سميرة السلام عليكم. لاله سميرة. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنت كن partager في le live، راه partagé تكم حتى في فيسبوك. السلام عليكم ونار كبيرة هذا سيدي سعيدة برنوس، وتحية كبيرة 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 للرأي المغربي الائع والإنسان الطيب مواطن والزين والفنون، وورينا زينك المواطن. شكون اللي معنا اخر؟ لولوب. السلام عليكم اللولوب، وتحية لسيدي سعيد، تحياتي ليك. المداخلة ديالي على القنينه الشهيدة، القنينه الشهيدة، لان هي سوف تضاف. لا ماشي شهيده، مازال ما ماتتش. لا ماشي شهيده، لا لا مجاهدة مجاهدة، مازال ما ماتتش، مازال راه مازال ما تحرقاتش، راه بقات حيه ترزق. الشاهده، اذا الشاهده من شاهده ومجاهدة ومجاهدة. شاهده ومجاهدة. سبحان الله العظيم، عشنا وشفنا كوكا، يعني ربما كان فيها كوكا تحرقات لداخل، ولكن القنينه بقات صحيحه. وحتى داك الكاس ما نساوش الكاس ديال البلاستيك اللي هذاك دغيا، يعني هذاك مع الشمس يذوب، هذاك مع الحرارة اللي كاينه حاليا، بلا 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 عافية بلا نيران، هذاك يذوب مع الدس، تخليه يعني تحاطو يذوب. واش غادي نقول لكم الاخوان، حشومه وعيب هادشي، باش يعني راه خرج حتى واحد الواحد عنده واحد النيف طويل كبير وشوية كيتكلم علينا في الحاجات المسيئه، حتى هو كيتهمنا، قال لك راه حنا اللي شعلنا العافية. قال لك سبحان الله كانت الحرارة ديما وما عمر العافية شعلت عندهم، غير قطعنا عليهم، قطعوا علينا هما زعما العلاقة ولات العافية كتشعل العلاقات. ولكن انا هنا السؤال اخويا سعيد، واش النية هي اللي كتشعلها دابا فيهم حيت قطعوا علينا العلاقات، ولا حنا كنشعلوها؟ الا كنا كنشعلوها حنا راه قاطعين علينا العلاقات، كيفاش تمشينا؟ اذا هما ماشي قوة ضاربه، واش حنا كنمشيو كيفاش كتوصل؟ اذا واش النية؟ هذا اعتراف منهم. انا اكتشفت بان حنا بلادنا بلاد النية، اللهم لا لا يعني سميرة، لا سميرة اسمحي لي دابا بالمنطق الاخوان، اذا كان المغرب هو اللي كيشعل العافية، اذا هذه القوة الضاربة هي بحال واحد، نقدروا نسميوه بحال واحد الزريبه اللي جا كيدير فيها اللي بغا ويمشي في حاله. راه قالها هو، بلاتي سمعوا خليكم معايا، تسمعوا، خليكم معايا، خليكم. راه قالها، قال زريبه، قال دخل بحمارك مبارك. بلاتي نسمعكم الفيديو. هاتي هذه القضية هذه. العداوة تاع السلطة الجزائرية ماشي هذا، بلاتي شوفوا واش هذا. ارواحنا على اكفنا على بدينا نحاربوا فيهم ونحاربوا في الكيان الصهيوني. يدخل المروكي عبر المطار ويروح يجي يخدم هنا في الجزائر عادي، ولا يروح يحرق لي غابه عادي. سمعتوا هذه؟ سمعوا هذه عاود. انا راني نتعب في روحي انا والناس يتعب في روحها، ومن بعد غابه تتحرك تقول لي انا نحقق شكون اللي حرقوها لك، هما باينة باللي حرقوها لك، العدو نتاعك داخل عادي، دخل مبارك بحمارك. وشنو قال؟ ادخل بحمارك مبارك. دخلوها هما، عندك العدو ادخل عادي، ادخل بحمارك مبارك. مبارك مول الحمار فين كيدخل؟ بالحمار نتاعو كيدخل الزريبه. اذا هذا كيتهم الدولة نتاعو بانها زريبه. صافي. يعني نزيد نسمع لكم واحد اخر. يفهمونا درك، خايفين منهم، شادين علينا حسيفه، ساحرينكم. سمعتوا هذه؟ هذه خطيرة جدا. هذه كيتهم النظام نتاعو، الدولة نتاعو، بانها يا اما خايفة من المغرب، شادين عليهم حسيفه، يعني شادين عليهم شي ابتزاز، يا اما ساحرين لهم. نعاودوا نسمعوها مزيان. يفهمونا درك، خايفين منهم، شادين علينا حسيفه، ساحرينكم. ها هو يعني اعترافات مدويه من الشيات الاول، الشيات الاول. ها؟ انا بثلاثة ساحرين لهم وشادين عليهم السلاك بثلاثة وكنخوفوهم. لا خطيرة، هذه اعترافات خطيرة من الشيات الاول في الجزائر، الشيات الاول يعترف بان النظام ديالو حتى لهاد الدرجة نتاع الهوان. خطير خطير جدا. الهواري الكلمة لك اخويا للتعليق على هذا الشيء سمعتيه دابا من عند مصطفى بونيف. سي سعيد، شوف نتكلموا عليها باش يكون في علمك ان السلطات يعني قضات عليها في 24 ولا 63 ساعة. يكون في علمك انه امريكا وكاليفورنيا من 24 حتى 66 طول حتى لشهرين 3 شهور. الهواري اذا نشوفوا حنا يعني 16 ولاية 36 ساعة، 36 ساعة نقصد يعني. والحرائق طفات والحمد لله، رغم انه كاين ضحايا، ولكن انت تعلم انه احنا شوف الجزائريين ولا الامازيغ اللي عايشين في الجبال، القبائل ولا يعني متشبتين بالارض تاعهم والاملاك والاشجار تاعهم، donc هما الاولين اللي يسبقوا باش يطفيوا النيران، même يكون évacuation الناس باش تروح يعني تخرج السكان هذوك هما يرفضوا، donc يقعدوا باش يطفيوا الحرائق. donc انا نترحم عليهم من هذه الجهة هذه. ولكن شوف سي سعيد، باش يكون المستوى تاع ال live، انا الان مانيش راح نتوافق معاك، اليوم راح نكون معاك بواحد اللهجة قاسية شوية. شوف الشيء هذا مع اوروبا ولا والشيء اللي شفناه في اليونان، يعني قريب سمانه وكل اوروبا تطفي في الحرائق وما فراوهاش. donc الشيء هذا ماهوش سهل لما تشوف 16 ولاية يعني بطول تاع 1600 كيلومتر، في كل ولاية كاين الصوت مثلا في نار في وقت سريع. اما شكون اللي شعل ولا كان السبب في النيران، الشيء هذا راه تحت التحقيق، من بعد نعرفوه، ما نقدروش نستبقوا الاحداث. انا سي هو كنت سمعت مقبله تحكي على سوريا، على روسيا، على روسيا. لا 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 الهواري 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 روسيا يعني الهواري صيانة والهواري ولا كيفاش كنت تقول والهواري، واش ما كيسمعنيش ولا والهواري كتسمعني؟ تفضل. عنده عاود ال réseau طايح. انا ابعد اولا بعد انا احييك واشد على اياديك. أحييك وأشد على أيديك لأنك مواطن جزائري أصيل، أثبتت ثقتك في مواطنيك وفي دولتك وفي نظامك. ولكن الموضوع الآن، وأنا أقارن مداخلتك بمداخلة أحد البندسيين النوفمبريين، أحد ذوي الأصابع الزرقاء، أحد الشياتين للنظام، هو مصطفى بوسبير، الذي يتهم نظامك ودولتك بالتقصير، بالتآمر، بالاستهزاء، وبأنها كانت سببا في ما تعليقك على مصطفى بونيف، ماشي على الفيديو نتاع مصطفى بونيف. شوف سي سعيد، انا ما نقدرش نستبق الاحداث وكل الاحتمالات يعني مشبوه فيها. الان لما نشوفوا العلاقات ولا الشيء اللي راه يصدر من عند المغاربة يعني تنجم تشك فيه. donc قلت لك الوضع راه تحت التحقيقات، لانه كاين بعض المشتبهين فيهم راهم تحت تحقيق. donc في الايام القليلة المقبلة نشوفوا من كان المسبب فيها. donc هذا ما نبالغوش فيه وما نقدروش نستبقوا الاحداث الان. انا الشيء اللي استفزيتني فيه سي سعيد لما كنت مع الاخ عزوز تتكلم على لا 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 لا، خلي روسيا، خلي روسيا. لا الموضوع الروسي نحلوه غدا، نحلوه غدا. دابا خليك في التحقيقات، خليك معايا في التحقيقات. على ذكر التحقيقات، شفنا بان التحقيقات نتاع الشرطة العلمية، شوف والله لا تصدم، شوف لا تدخل بقى حمارك يا مبارك. لا لا خلي مبارك. دابا نشوف التحقيقات. دابا التحقيقات مشات لواحد العين المكان ولقات واحد الحريق، ولقات بان كاينه واحد التبصيل ما تحرقش، ولقات واحد القنينه ما تحرقاتش. واش بهذا النوع نتاع التحقيقات انتم ستصدقون ما سيصدر عنها؟ هل تستطيعون كشعب جزائري ان تصدقوا وتثقوا بمسرحيه هزلية هزيلة بائسه من النموذج الذي رايناه نتاع تبصيل ما تحرقش في الحريق، ونتاع قنينه ما تحرقاتش في الحريق. واش هذه هي التحقيقات؟ واش هكذا تدار الامور عندكم في الجزائر بهذه التحقيقات العميقة والمعمقه؟ عنده ال réseau بعيد. لا مواطن دير شي pause دير. كيديروا شوية ال signal. ارجع يا مواطن نرجع. هذه dédicace spéciale. قال لك برا حليب ماناش من اللي نذلو وماناش من اللي في وسط الطريق ويولو. احنا ولاد المملكة المغربية الشريفة، رجال دقاقه وندقو المسامر في الهواء ويشدو. الاخوان اللي غادي يطلعوا معنا هنايا يقربوا شوية جهة وجده، راه عندنا ال réseau مليح. هذه غير من باب الدعابة. اسمع هذاك مبارك هذاك والله غير ديتوهمه، اقسم بالله مواطن ذاك مبارك. راك في الاستماع، راك في الاستماع. انت تعرف مبارك؟ انت مواطن انت كتعرف مبارك؟ يا صاحبي يدير الشمه ما راهش يتحرك. قال انا خاطيني بديك العافية. قال لي الحمار واقيلا مشى راه فصلوه تما باعوه كراماتيتو. بغيت نطلق زيني راني بالزين ديالي هكذا بالشعر الاجعاديتو. نقد نفتح la cam الاخوان يشوفوا الزين ديالي والشعر الاجعد هدايا. افتح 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 افتح. انا بغيت نعرف شحال راك تخسر الماء صاحبي. داك الماء غير تكبرني في هذيك الخلا عليها، تكبرني دقيقة في ديك الخلا. يا الاخوان السلام عليكم. يا راكم دايرين لاباس شوية؟ راكم بخير الحمد لله. هذاك الصحفي القح، الصحفي هذايا ذو الصوت الرنان، راه حصل في مسيو الطاهر et monsieur الحمار. الحمار والطاهر ما داروهاش، والتحقيقات راه ماشي الطاهر مبارك مبارك. قال لك تخرب حمارك مبارك. والله العلي العظيم. تليق تنحيني بالشاشة الكبيرة وترجع لي بلاصتي باش هكذا نصيخ. طلقت الزين ديالي عليهم، راهي شافوه كلشي، الناس راها فرحانة كتضحك. كبسوا الاخوان شوية وزيدوا كبسوا. لا كاين واحد السؤال، كاين واحد السؤال، كاين واحد السؤال في اطار الاستراحة قبل ما نرجعوا للموضوع. شحال كيقدك نتاع الماء باش تشلل داك الشعر؟ او ساهل، انا نوري لك، انا ما نغبنكش السي سعيد، انا jamais نغبنك، انا كلشي غادي نوري لك. الا عطيتني دقيقة من وقتك بين كوين. الا عطيتني دقيقة. عبد الرحمن مجدوب، والله الا عبد الرحمن مجدوب بالله. الا عطيتني سكتي سكتي. انا خاصني حمام تاع سباحة هنايا، كنشلل هنا ندوش. راك تشوف السي سعيد، وعند جاري هنايا عند سنيور جوان، ها هو هنايا فين كنشلل نشلل الخلا عليه هدايا الشعر ديالي هنايا. راك تشوف يعني عندك واحد ال piscine كدير هنا نشلل. وعندي هنايا السي سعيد هنايا غادي نوري لك السي سعيد من باب الاخر. غادي تشوف صبرات وين راني داير تحدي. قالوا لي الشعر واش يتنفخ ولا ما يتنفخش، انت غير تفرجي وسكتي. غادي ندير هكذا هكذا. المهم الاخوان هذه استراحة مع اخي مواطن قبل ما نرجعوا للموضوع. تفضل الراي المغربي. انا كنقول مواطن اذا جاب الله دفع الفيزا للجزائر غيقول له اسمح لينا راه ما عندناش الماء باش تغسل راسك، وخفناك دير شي فيديو تضرب لنا السياحة. راكم تشوفوا، راكم تشوفوا، راك تشوف سي ابارنوس. رانا نشوفوا oui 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 ما تلاح غير يشم راسك. زيد تلاح كنشوفوك oui. دروك انا غادي نبين لك واش الماء غادي يدخل، شحال قدني نتاع الماء وشحال ما غاديش يقدني. من فضلك والله الا نصحته قسما بالله الا نصحته، اصلا الجو سخون ديال العمر. احسدتو ولد الحرام والله الا حسدتو كاع هكاك. ماشي غبطو، حسدتو. ولد الحرام في الصباح قال، وفي الصباح يضرب عليها petit pain بال chocolat مع قهوة وحليب. وشوف هذا ها هو جاي، ها هو شوف. سعيد الجنة مواطن. ها واش لاله سميرة؟ واك في الجنة خويا، هذه راه الجنة ونعيمه خويا. من 100 سنة وهما حاكمين الاندلس، خلاو مساجد وخلاو الزيتون وخلاو. انا دفعت الملف ديالي، جدي كان هنايا وعطاوني حقي، شريتها فيلا بلا piscine، نعيش la vie. الله يعطيك الصحة بصحتك. والله انايا ما نقلعش كاع العباءة السي سعيد، انايا ما نقلعهاش نهائيا، احتراما وتقديرا. من نكون بوحدي هانيه، بصح مع الاسر والاخوان حرام كاع. سي سعيد الله يعطيك الصحة. بصحتك اخويا، بصحتك الحبيب، بصحتك بصحتك. الله عليك الزينة ليك، الله يحفظك، الله يكبر بك الحبيب، الله يحفظك. والله العظيم سي سعيد ربي يكبر بك كي كبرت بينا، ربي يطول في عمرك. مرحبا مرحبا. غادي نزيد، الله يوفقك. غادي نزيد نعوم، غادي نزيد نعوم انا، نطلق la taille ديالي والزين ديالي هنايا. ربي عطاني ويرزقكم من حيث لا تحتسبون. على بالك السي سعيد كي plongيت خرجت لهيه ونفضت شعري هكذا، قلت هذا من فضل ربي. مرحبا مرحبا مرحبا. يا السلام عليكم. اذا الاخوان oui الاخوان مواطن شكرا، خير الراي المغربي شكرا، لاله سميرة شكرا. غادي ندير واحد le geste مع الاخوان، الاخوان اللي ما لم يسعفهم الحظ انهم يطلعوا عندي، غادي نعطيهم واحد نص ساعة ولا 40 دقيقة. غادي نطلع الاخوان اللي ما كنعرفهم ما كيعرفوني، اللي راهم في اسفل القائمة، باش ندير لهم خاطرهم كاملين. الله يحفظك لاله سميرة، مرحبا لاله سميرة، مرحبا مرحبا. انا معاك اخويا نكبس، انا معاك من تحت، تحياتي. الله يكبر بك لاله، الله يكبر بك العز لاله سميرة، الله يحفظك، الله يحفظك اختي، شكرا شكرا. اذا الاخوان كما قلت، الاخوان اللي سبقهم وطلعوا عندي او عقلت انهم طلعوا عندي ما غاديش يطلعوا. دابا غادي نبداو بابو ريهام. فينا هو ابو ريهام؟ ها هو accepté. فينا هو ابو ريهام؟ ها هو accepté. وغادي نمشي لاسفل اللائحة كما دائما ونستقبل الاصدقاء اللي لم يسبق لهم ان صعدوا. خي ابو ريهام السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سيدي سعيد، لاباس عليك سيدي؟ شوف كلمة واحدة نقولها لك، شكرا، بارك الله فيك. كلمة واحدة اللي غادي نقول، شكرا وتبارك الله عليك، الى الامام الى الامام، الله ينورك ديما. تحياتي، الله يكبر بك، والله يعاون حبيبي. آمين. بارك الله عليك، شكرا شكرا، تحياتي لكل الاسرة الصغيرة، الله يحفظك، الله يكبر بك. الله شكرا، الله يخطيك. السلام عليكم. مرحبا لاله. السلام عليكم، كتسمعني؟ السلام لاله. oui لاله كنسمعك لاله لطيفة، مرحبا. ارحب بك الخير. بغيت نقول لك تبارك الله عليك، وانا من المتبعين نتاعك وكتعجبني كيفاش كتهضر معاهم، تبارك الله عليك والله يحفظك والله يخلي لك وليداتك. الله يكبر بك، شكرا لطيفة، الله شهادة نعتز بها، الله يحفظك، الله يكبر بك. خويا الدرون السلام عليكم. والسلام عليكم سي سعيد، كي داير ابن عمي؟ بخير هانيه؟ الله يحفظك خي الدرون، الله يحفظك، بارك الله فيك. شكرا على المجهودات اللي كدير باش تنورنا في هذا ال live، بارك الله فيك، الله يرحم اللي علمك اخويا. صراحة راه كنتعلموا بزاف من عندك وبواحد الطريقة مضحكة، زعما ما عندي ما نتسال. شكرا بزاف اخويا. وبغيت نقول لك واحد الحاجة، شتي كيطلع شي واحد وخايف لا يضرب لك ال live، حيد له ستيلو، ما تخليش كاع، ما تخليلوش ستيلو، غير قبل ما تطلعو حيد له ستيلو وطلعو باش ما يطيحلكش ال live، باش ما يسينياليش. راه تبلوكا. واش فهمتي يا اخي سعيد؟ ال réseau والو اخي سعيد، راك طلعنا حنا عاد مشى ليه ال réseau. وانت كتشوف اخي راه وقيلا كيصوني على شي واحد ولا يمكن oui قطع شي واحد. شكرا اخي سعيد، بارك الله فيك على الاستضافة اللي طلعتينا معاك ال guest، شكرا بزاف والله يخليك لينا، وديما القدام اخويا، ديما الى الامام، بارك الله فيك اخي سعيد. السلام عليكم، العز. والو راه ما كنسمعوكش. السي سعيد live terminé ensemble. اخوان re-salut. كاين الصوت الاخوان؟ كاين الصوت، كاين الصوت. مشكل تضرب. اذا نشوفوا شي جولة، نشوفوا شي جولة، نشوفوا شي جولة، نشوفوا شي جولة. نعم غادي نلعبوا جولة دابا. السلام عليكم. oui خويا حمزة، كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك خويا حمزة. بغيت نلعب واحد الجولة باش نقاد شوية ال live، وبنتي ليا قلت خويا حمزة هو اللي غيعتق، قلت خويا حمزة هو اللي غيعتق. مرحبا. اش اخبارك ابا حمزة؟ ça va لاباس عليك؟ مليح. انت اش كتعاود؟ والله الا بخير الله يحفظك ابا حمزة. حنا كنسلكو. كي داير انت مع الاجواء؟ والله الا impeccable الحمد لله. وانت فين راك؟ فرنسا، اسبانيا، سويسرا، فين؟ انا في ايطاليا. ايطاليا، عظيم. وانت في المغرب؟ انا في طنجه اخي حمزة. طنجه، OK. Yes. كنت تحابني ساكن في الحسيمه ولا الناظور؟ بالنسبة لي لا، من الحسيمه، الاصول من الحسيمه، ولكن دابا راني مقيم في طنجه منذ 5 سنوات وانا في طنجه. طنجه من احسن المدن المغربية تبارك الله عليك. لا عظيمة، لا طنجه مدينة واعرة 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 بزاف. لا مدينة ديال لا كلشي والله العظيم. اخوان زيروا معنا الاخوان. دابا واش ناخذوا الامور بجدية نغلبوها بشي 2000 3000؟ خذ الامور بجدية، خذ الامور بجدية. ياك يعني كتخلعنيش يعني عندك؟ لا صراحة يمكن عندي، ما عرفتش، وراك عارف هادشي مرة كاين مرة ما كاين، لكن كل صافي ناخذوا الامور بجدية. يلا الاخوان، vitesse، défi de vitesse. شنو هي défi de vitesse؟ زعما باش يتحل ال double غادي يطلبوا منك واحد العدد ديال مثلا طالبين 40 نقطة، 40 نقطة باش يتحل ال double. اخوان يلا الاخوان 40 نقطة باش يتحل ال double. اخوان زيرو نقطة، 40 نقطة. Objectif atteint. زيرو مع السي. شكرا بيس، شكرا بيس، الله يحفظك. ما قري سعد الرباطي. حلوا لنا ال double. نعز. حلوا لنا ال double الاخوان. شكرا. Points cadeaux seront bientôt disponibles. هذا الشيء دابا عاد انا راني نفهم فيه هادشي ديال ال double وكذا. Deux points cadeaux seront bientôt disponibles. الله يحفظك اخوان. 0 0 0 0 0 0 0. ايمان بيبا بنت عمي الزحلوس كيضحك. ما تحش ال double. قول لي خصنا نلعبوا مع المحترفين ياك؟ اخوان ضروري. نانو please عنده 1000 وعنده ال double اخوان. لا. شكرا ساره، شكرا مرابي العز. كلاش بلا فلاش تيكون عندك فيصل. الضغط و signal لا. كان عندي ال signal تقريبا واحد 5 دقائق والدعوة. كنت تقريبا كنت في 1900 صديق، كنا 1900 وبقى وقع ال signal وبدا كيهبط. شكرا خير الروس، داك الكتابة بالروسيه والله ما عرفتش نقراها. OK وهذا البنت العز قال لك bloquer التعاليق الصينية اللي كاين. كان bloqué زعما، ما كان bloqué واحد الصديق كنت عطيت له modérateur البارح، اليوم ما بانش. ها هو واحد. خاصك دير واحد جوج ولا ثلاثة ديال les modérateurs justement. باش الا ما كانش هذاك راك عارف. اخوان زيروا معنا، زيروا معنا الاخوان، زيروا. S 33 الله يحفظك. دوتشي اراب، تحية من سانتياغو تشيلي، تحياتي خاي مزيغ الله يحفظك. Non je suis en live. لا oui, pas de problème. خاي وليد، انت وليد بن عبد الله، تحياتي. كيفاش بان si tu expliques pas on peut pas savoir. كيفاش فهمت؟ اخوان زيرو مع السي ابرنوس. شكرا نانو، شكرا بزاف نانو، شكرا بزاف. ابو ريهام تحياتي. اخوان شكرا على الدعم ديالكم. 2600 ما سهلاش، كيجمع 1000. يلا الاخوان. العز للريافه، تحية من ميدلت، سنكبس حتى تحبس. شكرا حسني اخي الله يحفظك، وتحياتي للناس ميدلت الله يحفظك الكبير. الحبيب، واحد المرة في ميدلت كنت مت بالبرد، كنت مت حرفيا يعني بصح، كان غيوقف لي القلب بالبرد. اخوان عندنا 14 وينه ما تمشيش، اخر الثواني، اخر الثواني الاخوان، شي واحد يتدخل. ابرنوس شاد TGV لا والو اخي الزحلوسه، كاين الناس اللي كيضربوا 80000 90000. شي مرات كنشوف شي نوع تاع التحديات، كيجيبوا 350000 450000 900000. لا كاين 100. هذاك هذوك قول لي كاين اللي كيسمي داك الشيء live pro ولا ما عرفو واش شي niveau يعني كيتسمى live pro، ماشي بحال هادو دابا حنا كنتسماو هوات، وكاين les professionnels ولا كاين هادوك اللي تيديروا التحديات الرسمية، هادوك الكبار داكشي اللي كيديروا. هادوك التحديات الرسمية هو تتعيط للداعمين ديالك، تتعلمهم وتتقول فوقاش التوقيت et cetera، وكطلعوا. فاش كطلعوا كل واحد تيجي اصلا باش يدعمك، ما تيجيش باش يدير حاجة اخرى، تيدخل باش يدعمك. وديك الساعة تيقدروا يوصلوا. انا فايت شايف سكورات اللي واصلين 3 المليون 4 المليون والله في سكورات. دابا هذيك 2000 فعاوتاني شوف 3 المليون et cetera. كاينين مكتوب بعيني. بشع سيمو الله يحفظك. شنو الناس كيضربوا كتهضر فيها اخي؟ كنت كنهضر اخي حمزة على سميتو، على بونيف. تعرف بونيف؟ نعرف بونيف bien sûr. انا فايت بونيف دار بغى يطلع معايا نهضروا وقال لك محاضرة وكذا، قلت له لا ما نهضرش معاك، قلت له لا. دار واحد الفيديو البارح ولا البارح يمكن، ايوا، وكيتكلم على المغاربة اللي في الجزائر وكيتهمهم بانهم هما اللي داروا الحرائق. ولكن دابا الخطير ماشي هو هذا عادي كنسمعوها ونسمعوها من طرف هاد الهبال هادو. اللي خطير هو انه كيتهم النظام الجزائري بانه كيتواطئ مع المغاربة. كيخليهم يديروا ما بغاو في الجزائر ويحرقوا كي بغاو، وداخلين بحمارهم مع مبارك، ومبارك يا حمارك وما عرف شنو كيقول تما وكذا وهذه. يعني السيد جاب الربحه مع النظام نتاعو، يعني يتهم النظام نتاعو بالتواطؤ بانه شريك في هذه الجريمة اللي وقعت في مقتل 40 واحد في الحرائق، الله يرحمهم والله يرحم الشهداء كاملين. وتيحرضهم باش يديروا بحال 75 باش يطردوا المغاربة. قالها. انا شفتو فاش كان تيقولها، شفتو. Donc انا هذاك انا بنادم ما يديش عليه. Je pense pas que لا، ماشي انا اللي خصني ندي عليه. دابا النظام خصو يدي عليه، لان النظام الا ما داش عليه راه يشوه الدولة نتاعو. Bien sûr. عرفتي، راه جبت له شي مقاطع راهم عندي، الا كنت وريتهم للاخوان وسمعوها، هذاك الشيء مصيبة صاحبي، مصيبة. وتكلمنا على القرعة، عاود القرعة المجاهدة، هذيك القرعة اللي ما بغاتش تذوب في الحريق. خصك دير عليها شي اشتم. انت عندك واحد ال concept سميتو اشتم، ياك؟ اشتم، ياك؟ واش تما ديروا على هذه القرعة، الله يرحم الوالدين، شوف لنا شي تفسيرات وشوف لنا شي، دير داكشي ديال التحقيقات نتاعك. وداك ال gobelet، هذاك ال gobelet حتى هو ما تنساش، الله يستر عليك، ال gobelet ما تنساش. ودابا انا ما فهمتش واش يستحمروا الشعب ولا ما عرفتش، ودايرينها في القناة الرسمية ديالهم، ودايرين بانه راه تيشدوا شي واحد، ما فهمتش والله ما فهمت. دابا شكون غيتيق فيهم بانه داك الشيء حقيقي، الناس راه شدت ولا شكون غيتيق؟ حتى واحد ما غيتيق صراحة. ايوا قال لك اصبحت اضحوكه. لا ماشي انا اللي اصبحت اضحوكه، راه النظام نتاعكم اللي ولا ماشي اضحوكه، سنطح من قندح، راه كارثة صح. وحمد الله هذا الشيء بالدارجة ديالنا كنفهمو غير حنا، والو كنفهموكم الكور. يا لو كانوا داك الكور يتبعوا في داك التلفازات نتاعكم وداك البلاد والشروق نتاعكم ويتفرجوا، ولا الشناوه ولا الروس ولا الافارقة جنوب الصحراء. وحمد الله غير المغاربة والتوانسه اللي راه يفهموا لكم، الحمد لله. حتى المصريين ما يفهموش، المصريين والخليجيين لا باس ما يفهموش. الله يلا بصح. الحمد لله غير حنا اللي رانا نفهموا بعضياتنا، ولا ضحكنا عليكم معليش خاوتكم كما كتقولوا. الفضيحة هو يضحك عليك البراني، يضحك عليك منذر من بغداد، ضحك عليك انت البغدادي ولا الدمشقي. بركة غير ابو عبيده صاحبي بورده، بركة غير بورده كيلعب عليكم العشرة تما وكيغلبطكم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تقعدوا غير ضحك user. ايوا انت سميتك user 6 7 3 5 4 6 6 6 0 5 user تاع user لا شيء user user سيف، وبزاف عليك user سيف، شحال خصك؟ وعلاش راك تسب؟ علاش؟ Oui كيشعل شتي ما كحال ما والو تا الطبسيل، ما كحال ما توسخ بالرماد ما ولا ما والو. وهذاك التبصيل تحطو في الشمس يتعوج، لا حريق. عنده signal الخوت، عنده signal، عنده signal بزاف، عنده signal بزاف. اخوان زيروا معنا في التكبيسات، زيروا معنا في التكبيسات، يلا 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 يلا، كلشي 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 راه عنده signal بزاف الاخوان، زيروا معنا الخوت، راه هذا من ال signal هادشي اللي تيتعطل. الله يحفظك، الله يحفظك، ميرسي. خويا الله الوطن على الملك، الله يهديهم والله ما قالناش. صراحة. شكرا سيمو، شكرا سيمو، حفظك سيمو. داير واحد الفوطو تاع نضاضر واحد الشاشيه بما اسمه، الله يحفظك. كاين شي فيديوهات جداد سي عبد النور جايين في القناة. اخوان اخر جولة ونرجع حبيب. كاين. واحد، ودابا اليوم غادي نحط واحد في العشية، دابا غير نسالي هذا ال live غادي نسجل واحد الفيديو. تبارك الله. واحد نص ساعة كاين ال live. انت كتسجل كل نهار تقريبا عندك فيديو في النهار، فيديو في النهار تقريبا. عندك فيديو في النهار تقريبا. وكندير تقريبا، لا مؤخرا كنت سمحت شوية في الفيسبوك، كنت سمحت شوية لان هذاك الشيء ولا جا عندي ولا شوية روتين كيعيي، كنسمح داك يومين 3 ايام، ولكن دابا صافي، دابا غادي نرجع ندير يوميا عاود. ابتسام ربي يحفظك. ابتسام هو اللي متعب، اللي متعب هو تقلب على الخبر. اما لو ملي كتلقى الخبر وكيتكدوا لك واحد جوج الاخبار ولا ثلاثة، ما كان زعما كنسوق دغيا، ما كنديرش مونتاج ولا فهمت، إيه بالتليفون دغيا كان يعني عندك 5 دقائق ولا 10 دقائق كندوزها. ولكن المتعب هو فهمت، تقلب على الخبر، دخل هنا دخل هنا، قلب هنا، جيب من هنا، فهمت، هو اللي متعب شوية. اصعب حاجة هو الخبر، هو اللي صعيب تجيبه. اما من بعد صافي ولات عندك كلامه ومن شحال هذه وانت تبارك الله عليك وعندك واحد الطريقة السرد ما كتبدلش et cetera، اللي يولفوك بها. oui justement. صراحة انا متتبع ديالك من شحال هذه السي ابو وكلمه في حقك زعما. صراحة انا تتعجبني بزاف حتى طريقه السرد ديالك، كيفاش ترد واحد الحاجة اللي ما يمكنناش نكرهوك. شتي انا نقول لك كجزائري كيفاش كتهضر، نقول لك دابا انا مغربي ولكن كجزائري، يكون جزائري في حياة اخرى، كوني الصراحة ما يمكنليش نكرهك. يقدر ما يعجبنيش الحال بحكم بانها تبقى بلادي et cetera، ولكن la façon باش كتهضر و tu simplifies وهذا وكيفاش كتضحك. justement. واعر واعر واعر، برافو عليك. صراحة انا عندي واحد الاحترام كبير ليك وتنتفرج m'abonné ليك partout، غير تنشوف فيديو ديال بزاف من عند السوري، الله يكبر. ربي يحفظك. تتعرف بان sujet غادي تتعلم منه وال sujet غادي تضحك فيه. انا هذه القضية اللي كانت ناقصه في صناع المحتوى بحالي مثلا ولا بحال الدراري الاخرين، ان on est sérieux فاش تنهضروا. ابرنوس non، ابرنوس علاش عنده هاد la popularité؟ حيت يقدر يوصل لك واحد الحاجة اللي هي sérieuse وما فيهاش الضحك، ولكن قدر بواحد الطريقة هذا واستغل اللهجة ديالو الريفية اللي كتماشي ديال الناس الداخل وصافي. كتفاميليزي معاه. وربحنا كمتتبعين ديالو. donc تبارك الله عليك ابرنوس. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك حمزة، الله يحفظك. en attendant نساليو الجولة الاخوان، اللي ما كيعرفش حمزة راه عنده، انا كنعرفو في التيك توك، عنده واحد ال compte سميتو اشتم، كيعطي واحد العدد نتاع المعلومات في واحد الموضوع معين في ظرف دقيقة، يمكن ياك دقيقة عندك؟ دقيقة oui. كدير دقيقة ولا 3 دقائق؟ لا لا، دقيقه. donc الاخوان اللي ما مابونينش عنده يتابوناو عنده، دخلوا عنده كاملين تابوناو عنده، عنده محتوى نقي وزوين والله. شكرا، ربي يحفظك. الاخوان كاملين دوزوا تابوناو عنده. الله يحفظك، شكرا شكرا. الله يحفظك ابتسام، شكرا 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 ابتسام، العز العز ابتسام. بارا بارا را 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 را. كاين الى الله على كل شيء. بقى لي واحد السيد انا عصبني هذا الصباح، بغيت ندير عليه شي فيديو ولكن حتى ما عرفتش، متردد واش نديرو ولا ما نديروش. على شي واحد شنو؟ مشى هذاك اللي مشى لاستراليا واحد المغربي ديالنا مشى لاستراليا، واحد بولحيه. ودار راسو صحفي، هو ماشي لا علاقة بالصحافه، وخدا الاعتماد نتاع الفيفا. ايوا ملي تفرش دابا الفيفا دابا حتى هو كيدير ال contenu في الفيسبوك وكذا، وذاك ال contenu عنده مخلط. المهم ما بغيتش نهضر عليه دابا، مازال كنفكر، ماشي مازال كنفكر واش نطنز عليه ولا بلاش، مازال كنفكر. المهم عصبني، انا عصبني صراحه. الا عصبك تا هو يدوي. عرفتي شكون؟ خلينا نضحكوا شويه، خلينا لا encore. بحال والو، انا نشوف دابا لقيتيني كنفكر واش والطريقة ديالك في الكتابه، واش تكتب زعما فاش تتفكر في الموضوع وتتقلب على المعلومات، واش كتكتب ولا؟ ما كنكتبش. برافو عليك، برافو عليك، برافو عليك. لا ما كنكتبش، ما كنكتبش كاع، ما كنكتبش. غير كناخذ مثلا شي، كناخذ الموضوع وكان كان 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 كنرصيه في دماغي، مثلا جوج افكار ولا ثلاثه، كنرص غادي نبدا من هادي ونمشي عند هادي ونمشي لهادي، ثلاثة ديال كندير واحد ال fil conducteur في راسي. وملي كنبدا صافي، كان مع التجربه، راك عرفت، مع التجربة لا لا، التجربة تبارك الله. كتعطيك داك فوقاش بديت في ال création ديال ال contenu؟ فوقاش بديتي في la création ديال ال contenu؟ بديت في رمضان، رمضان الاول تاع كورونا، هذاك الاول تاع كورونا 2020. 2020. شهر 4 يمكن، كان جا في شهر 4 على ما اعتقد، oui. 2020، دابا 3 سنين. 3 سنين و4 شهور، يمكن 3 سنين و4 شهور. تبارك الله، والله الا تبارك الله. وخير بي 3 سنين و4 شهور، تقريبا واحد 2000 فيديو ولا واحد 2000. ما شاء الله، ما شاء الله. لان واحد الوقت جبت واحد السنه كندير جوج فيديوهات ولا ثلاثة الفيديوهات في النهار، كانت عندي واحد l'énergie. دابا عييت، دابا عييت. صافي دابا. واحد l'énergie، دابا عييت. انا عرفتك في اليوتيوب، انا عرفتك الصراحة في اليوتيوب اللي عرفتك فيه، ولكن انت présent في فيسبوك على ما اظن بزاف. لا، فيسبوك اكثر. انا عندي الفيسبوك، انا عندي la page كبيرة فيسبوك، la page مليونيه في الفيسبوك. اليوتيوب عاد يلاه بدا كيتحرك شويه. OK، page مليونيه، OK. الاخوان عافاك تابوناو لعندو وان شاء الله يكون خير. تهلا لي فراسك اخاي، الله يعاونك. شكرا شكرا خي حمزه، الله يحفظك الحبيب، الله يوفقك. العز اخويا، الله يوفقك. تهلا لي فراسك، الله يوفقك. Peace. العز اخويا، العز، الشرف لي حبيبي، الله يكبر بك. العز العز، بيبا اخويا حمزه، بيبا بيبا. اذا كما قلت لكم الاخوان، عنده واحد الاخر خفيف ظريف زويون، والله عنده واحد النوع نتاع واحد concept زويون. الاخوان راس القضية ولات صفراء. اي اي اي. تهلا في روحك، سير ترتاح. صافي اخي الزحلوس، غنمشي نرتاح اخي الزحلوس. ملي قلت يا انت والله الهضرة ديالك ما تطيح الارض. الله يحفظك اخي الزحلوس. لا لا، ما نزيدش الجولات، لا اخي السيمو، صافي حتى نرجع في العشيه، يمكن غندير غير الجولات. مرة مرة نبدلو شوية الستون. الا ما بانش شي موضوع، اكيد غادي يبان شي موضوع، ومن بعد غادي نتابعوا الخطاب ديال sa majesté ونقدر ندير واحد التفاعل عاود مع الخطاب والعناصر تاع الخطاب. Donc voilà، المهم في انتظار غدا عاود الماتش نتاع اللبؤات نتاعنا، غدا عندهم مع كوريا يمكن، donc غادي نشجعوهم و peace. أعزكم جدا أيها النبلاء، بيبا. بلاتي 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 بلاتي، وفاء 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 من هولندا قالت لك صيفط لي تحيه. لالا وفاء من هولندا، تحياتي لك وللعائله الكريمة وكل المغاربة الحباب نتاعنا في هولندا كاملين، سي مازيغ، سي شلحيين، سواعراب، سي ريفيين، كلشي. جميع المغاربة نتاع هولندا، بيبا، تحياتي نحبسوا، ولكن علاش؟ حيت انت مراوغ وكتهرب. حنا سولناك، شوف، طلع صاحبك ولد بليدك، وليد بليدك كما كتقولوا نتوما، نسب امه باكملها، راه ماشي كفر واحد، نسبها لواحد الحركة اللي هي غير مسلمه. غتقول لي الصهيونيه، المبدا ديالها ما كيهمنيش، انا عندي مبدا واحد انها لا تنتمي للديانه الاسلامية وهو نسبنا لها، وبالتالي فهو كفرنا. ما هو الحكم الشرعي؟ لا. جاوب جاوب، ما كاينش، هبط حالتك. راك غلط، راك غلط. هو راه قال انتم بني صهيون، لانه علاه؟ لانكم انتم الان راكم تمشوا على المبدا تاع تاسيس حركة بني صهيون، وهو اقامه يعني اعتراف يعني اقامه دولة اليهود. كن شجاع، كن شجاع وقول ما قال الرجل وجي نناقشك فيها. ما لا يتأبط، هو راه حركة بني صهيون المبدا نتاعو هي اقامه المطالبة باقامة دولة لليهود، يعني تجميع اليهود عبر العالم. صبر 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 صبر. ممتاز ممتاز ممتاز، متاكد من هذا الجواب؟ خليوها الاخوان، خليوها. بطبيعة الحال الحركة من هذا الكلام هذا. السلام عليكم. هي حركة تدعو الى يعني وطن لليهود، تجميع اليهود في وطن. الى ماذا؟ والله اليهود في وطن. ممتاز ممتاز. والله. ممتاز. اخوان ما خليوني معاه، الله يجازيكم خيرا. انا ما عندي غرض يمتنا بصهاينه على يماهم الحلوف مجموعين. فهمتي؟ من الحدود الله يعطيك الرضا، انا ما طول بالك شويه. باقي كتناقشوا معاه يعطيكم شي عقل. واش حنا صهاينة اين على يماهم الحلوف مجموعين مساسهم راسهم من على بابهم الحلوف. بصح انتم تحت امرتهم وتفخروا بهم انتم، هاد المسلمين في اسرائيل.